صيفطنا هاد البنت هادي اللي لابسه الخمار باش اننا نختبروا هاد جوج بنات اللي جالسين في هاد الكرسي هادي. une fois جلسات حداهم هاد البنت، بداو كيديروا فيها واحد الشوفات اللي بصح غرابين. البنت قالت لصاحبتها: شوفي شوفي على لباس لابسه هاد البنت هادي. وديك الطريقة اللي بداو كيشوفوا فيها ديال الاستهزاء، فقررت انني غادي نتدخل في هاد اللحظة هادي وغادي نجي وغادي نجلس حدا هاد جوج بنات باش انني نبدا نستفز فيهم. فرجه ممتعه. السلام عليكم. السلام. ماشي مشكل نجلس؟ ايه، مرحبا. شكرا، الله يحفظك. انتم بنات الناس، والله العظيم الا بنات الناس. عرفتي علاش ما جلستوش حدا هذيك؟ شو على لباس بعدا دايره، شوف، لا حول ولا قوة الا بالله. كيبقاو يديروا بحال هذا اللباس هذا، ما فهمتش، كيبقاو يديروا دوك المصائب. راك عارفه انت داكشي، يديروا المصائب وداكشي، كيتخبعوا مور داك اللباس، راك عارفة. كلشي يا خويا، ماشي كلشي، ماشي كلشي، يعني راه كاين. واخا، كتعرفوا ديك البنت؟ ما تنعرفوهاش. هكا. واش غنكذب على شي واحد وانا ما تنعرفوش؟ وراه باينه، راه هادشي اللي واخدين على هاد صحاب هاد اللباس هادي، كيبقاو يديروا المصائب. هانت. تنبيه: هذا الفيديو كيعالج ظواهر داخل المجتمع المغربي. ما كنصحش القيام بهذه الامور او التدخل في حريات الاخرين، وما كنتحملش مسؤولية اي تجريب خاطئ من هذا الشيء اللي غادي يتقال، ونطلب الهداية لنا وللجميع، والسلام عليكم. ماشي كلشي، راه فيهم وفيهم. انت زعما متبتاها وجالسه، ما فهمتش، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. تحكم على الواحد ما عرفت. لا، انا كنحكم على الواحد انا. لا. لا حول، لا لباس زين، لا ما فهمتش، زعما كيكونوا مرتاحين. ايه. ما كرهناش حتى حنا نوليو بحال هكاك، نلبسو بحال هكاك. لا لا، غير خليكم في هذا اللباس، والله الا هذا اللباس هذا عندكم ناضي. نصيحة زعما هكاك، غير الشبهات. لا. غير الشبهات والدراري كتكونوا غادي بحال كي الدراري كيبقاو يتزروا عليكم. وهذه علاش؟ دابا باش نقول لك واحد القضيه، واش غتفقوا معايا بعدا فيها ولا لا؟ البنات اللي كيلبسوا داك اللباس، فهمتي، دابا راه طالقه ودنيها هنايا، يعني لا سلعه بنادم طالق ودنيه هنايا. لا. سمع سمع، دابا البنات دوك البنات اللي كيكونوا لابسين داك اللباس، فاش كيكونوا غاديين في الشارع شنو تيقولوا عليهم؟ وبصراحة تيقولوا عليهم شي حاجة بلا ما نقولها، وراه هادشي تا انا. ولو ماشي كلشي. ها باينة هي من لباسها. ولا ماشي كلشي. عندنا مجتمع، شوف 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 على لباس كي داير، زعما لا حول ولا قوة الا بالله. عرفتيها انت باش تحكم عليه؟ واش تعرفها؟ انا ما كنعرفهاش. ايوا، ماشي. وما باغيش نعرفها. هي لبسها كيفاش سر راسها. ها يعني فايته دايرة الذنوب. كيفاش فين انت؟ دابا راه كلنا، انت واحد ما يعني يعني ما عايش بلا ذنوب. يعني درتي الذنوب انت كديري؟ دايرة. oui. وكنطلب منا المغفره. الله يسهل عليك. ما كاين حتى واحد. انت دايرة شي ذنوب؟ راه يقدر نكون غلطه ولا شي حاجه، ولكن ولكن ما عرفتش. شو على لباس كي داير، شو شو، وترضاو نتوما تلبسوا داك اللباس؟ والو، يعني انت ها انتم دايرين الذنوب وباغيين تستروا. لا، باش انت باش جاي داخل فينا وتهضر في بنت ما عارفاهاش، تقول لي تستري راسك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. وديوها في سوق راسكم. لا حول ولا قوة إلا، لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم الأستاذة، ça va؟ نجلس حداك أختي؟ الله يجازيك بخير، شكرا. من الصباح وما مجلدين فيك، من الصباح وكنقول لهم يا ودي بعدوا على ديك السيدة، يا ودي بعدوا عليها. لا حول، بنادم المجتمع عندنا خاسر خاسر خاسر. من الصباح وما مجلدين فيك. واش فراسك بنت اكبر منافق؟ نعم اختي. واش فراسك بنت اكبر منافق؟ واش مريضة شوية؟ لا. انت اللي مرض. من هادي؟ واش ça va اختي؟ من الصباح نتوما مجلدينها في البنت، حشومه كاع. لا وهي. حشومه، جاتكم الغيرة حيت البنت مستورة. السيريه مالي بنت باش نغير من بنت؟ واش ça va؟ بلاتي بلاتي، مازال ما سالاش هذا الفيديو هذا. الا وصلتي حتى لهاد اللقطة هذه، ما عليك الا تدخل انستغرام ديالي اللي هو هذا، دير لي follow، صيفط لي الافكار ديالك. كملوا دابا الفيديو حتى الاخر. اختي، اش قلتي لي سماك الله؟ زينب. زينب، راه غير جاتهم الغيرة منك حيت انت مستورة تبارك الله. منافق. بلاتي، انت منافقه. انت هو المنافق. جلست حداك لهيه وجلست حداك وكنقول لهم شوف ديك البنية تبارك الله شحال زويونه ومستوره وساتره راسها وداك الشيء. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا، لا حول. جاي عندنا تيهضر. لا حول. حتى اللي جاي حداك تيقول لا حول. لا. منكم عدد، منكم عدد ديال المنافقات. على الذنوب. منكم عدد ديال المنافقات. باش تخبي على الذنوب كاين شي ديالها. واحد معفي من الذنوب، يا انا لابسه هذا اللباس يا واحد متبرج، كاين شي واحد معفي من الذنوب؟ كلشي ديال الذنوب، ان الله غفور رحيم. وشديد العقاب، وشديد العقاب. هذا العقاب هو اللي غيدير لهادو ان شاء الله. يا المخروطات، اختي، ياك ما كنعرفكش باش ما يقولوا زعما جاي معاك ولا جاي، ياك ما كنعرف. نعم. كنا. السن. ما كتعرفنا؟ انا ما كنعرفكمش، جيت حداكم. انا شكبرت معاهم دابا. انا جيت جلست تمايا، قلت لهم شوفوا ديك البنية تبارك الله شحال زوينة لابسه داكشي زوين. شنو قالت لي؟ قالت لي هو صافي داكشي اللي بقى كيبقاو يتخبعوا مور داكشي، كيبقاو يديروا داكشي. لا حول ولا قوة الا بالله. لا فيك يا المنافقه، فيك يا المنافقه. شوف اختي، شوف انت ما اديتيهم، ما ضربتيهم، ما تلعبه، داخله سوق راسك جاية تكالماي. وشوف مجلدينها فيك، لا حول ولا، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. يا المنافقه، منافقه انت، منافق على زين لباسك. شو على لباس؟ على زينك، علاش جاي جالس حدانا؟ انا دري، واش غنغير منكم نتوما البنات؟ واش دخلت عليك بالله اختي انا دري غنغير من هذا اللباس؟ واش الدري غيلبس هذا اللباس؟ راه مريضه اختي. شوف راه انت اللي مريضه. سيري دابا تجلسي الله يرضي عليك، خلينا نهضر مع السيدة. شوف اختي، راه كان جاي حدانا وكيهضر قال لك هي واش تثقي فيه، راه ما فيهمش الثقة بحال هذا النوع، وفي التالي جاي حداك تينافقك. اش كيدير؟ لا حول ولا قوة ما الا بالله. ساليتي الهضرة؟ يلا سيري تجلسي، يلا منافق، يلا سيري تجلسي، يلا سيري تجلسي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بحال هذا النوع هذا خصهم والله ما كرهت يتعلقوا من هنايا، من هنا هكا يتعلقوا. بالعكس، وتشدهم غير العصا. بالعكس، النفاق. في الوقت انهم يسيبوا الله عز وجل ويلبسوا لباس محترم. لا حول ولا قوة. كما قلت ما فهمتش اختي، جالسين كيعيبوا فيك، انا ما فهمتش. انت جالسة tranquille وجالسين كيعيبوا فيك، لا حول ولا قوة الا، لا حول. نمشي نرد لهم عقلهم ونرجع. لا حول ولا قوة الا بالله. على لباس كدير ديك البنت. عاوتاني شوف الله يرحم لك الوالدين، ما تبقاش تجي حدايا. ها انت شتي اختي؟ سير بحالك. يا علاش هضرتوا مع ديك البنت؟ علاش دويتو فيها بالخايب؟ ها هي قلبات لي كلشي على راسك يا المنافقات. شي منافق قدك. سير يا المنافقه. سير تمشي تبعد منا. شو كضربني؟ شو كضربني؟ كاين العنف ديال الرجال كاين ياك؟ ما كاينش شي جمعية ديال الرجال. منها عطيها اتساع. يا المنافقه، غرتو من البنت لابسه الحوايج. هو انت واش انا بنت نغير من البنت؟ واش انت مريضه؟ فيش تقولي لابسه المقزب يا المقزبه. تبارك الله عليك، نعم النساء. انا انت واش ça va؟ ها انت ça va؟ انا بخير الحمد لله. Et toi؟ Ça va الحمد لله. Ravi, enchanté. الحمد لله. انت كنافق فيني ولا شنو؟ Comment tu t'appelles؟ واش انت لاباس؟ لاباس. وانت لاباس؟ لا ما صاحبتك عارفه لاباس؟ لا. ما عارفه حتى حاجة. شوفي اختي، تبقاوش تنافقوا البنت، حشومه عليكم. صباحنا جالس حداكم كتجلدوها عباد فيها. الله، وراه كنا بخير جالسين حنا انا وصاحبتي، جالسة البنت بخير، جيتي رونتيها يا لطيف. رونتك اختي؟ بلاتي بلاتي، انا قبيلة فاش كنت باركه هنا سمعتك كدوي فيا بالخير. انا اختي؟ انا سمعت. اللي نزل عليا شي انا باطل. كنت ما كنتش قاصده نتجسس، ولكن سمعت. الحمد لله، الله يحفظك. لا بنات كيدافعوا عليا، ما لابسينش بحالي، ولكن القلب ديالهم مزيان وكيدافعوا عليا، واخا انا هما لابسين تبرجات انا لابسه القلب. كنتي كتقول لهم هاد السيدة هادي واخا ما تثقوش فيها ما ديروش فيها، ولكن ما كانش عليك بالخير. ما كانش عليا. حيت ما كتعرفنيش. انا ما كتعرفش الداخل ديالي شنو كاين، ما كتعرفش وجهي كيفاش داير. اش نقول لك؟ سماك الله قلتي لي متشرفين لاله زينب. شوفي نقول لك، المجتمع ديالنا ليش كيحكم، ليش كيدي في هذا الوقت هذا؟ المظهر. ها الله يرحم الوالدين، انا كمجتمع ديت على المظهر، وانا ما كنقولكش انا هكا داير، فهمتي؟ انا غير تقمصت الدور ديال المجتمع، واخا ما كنقولش راه كلشي خايب، ولكن كاين واحد الفئة نقدر نقول 50% زوينين و 50% خايبين. دوك 50% اللي خايبين هي كيشوفوا شي بنت لابسه بحال هكا شنو كيقولوا عليها؟ راه كدير كتفعل كترك ومخبعه مور داك اللباس، فهمتي؟ داكشي علاش انا جلدتها فيها قدامكم باش نشوف شنو غادي ديروا. الواحد ما تهضر. انا شوف سمحي لي دويت تحكم عليه تتعرف. شوف سمحي لي دويت فيك بالخايب، هذه اول حاجة. ثانيا درت هذا التصرف حدا هاد البنات غير باش نشوف واش غيتدخلوا ولا حتى هما غيمشيو معايا في ديك الطريق، فهمتي؟ داكشي علاش انا درت هكا. اما راه شوف، هو راه كاين البنات اللي كيكونوا لابسين شي كيديروا، وكاينين البنات اللي كيديروا داكشي عن قناعة وبينهم وبين الله غير فهمتي، غير الخير، يعني ما كيديروش شي حاجة اللي خايبة. فداك الشيء علاش درت حتى انا هذا الشيء هذا كامل، وهذا السيناريو هذا كامل، وهذا الفيلم هذا كامل راه كيتصور، راه الرادار ديالي فين محبوس شتوه، هذا الشيء هذا كامل غير كيتصور غير باش نوصلوا رسالة للمجتمع اللي واخا تشوفوا شي بنت لابسه هذا اللباس ما تحكموش عليها. بصح انتم مطلع علينا. لا شوف، ماشي مطلعه عليكم، انا غير بغيت نجي نتيستيكم واش غادي تمشيو معايا في ديك الطريق ولا ما غاديش تمشيو. شتي فاش كنشوف انا شي وحده بحال هكا تنقول مصطفى نقدر نلبس حتى انا بحال هكاك، يعني تيعجبني. الله يهدي الجميع، الله يهدي الجميع، فهمتي؟ وماشي شوف، ماشي بالضرورة تلبس هكا، ماشي بالضرورة تقدر تلبس حتى هكايا، غير يكون قلبك زوين وعقلك يكون زوين والتفكير ديالك. انا عجبني الحال البنات دافعوا عليا صراحه. يعني راه باقيين بنات الناس. شوف هنا غادي تعرفي بلي راه باقيين بنات الناس، وانا عندي احساس بلي المجتمع راه كيتحرش بك وبهذا اللباس هذا. كاينه ولا ما كاينه؟ كاين. donc كنتمنى هذا الفيديو هذا بعدا يعجب الناس وتوصل الرسالة بعدا. واش هانيه تحط؟ هانيه. هانيه. ما يبانش. هانيه وجهكم حتى انت. لا ماشي مشكل. انت عادي، خلاص وجهك راه ما باينش دابا. الله يحفظكم، شكرا بزاف وسمحوا لي تقدروا تجلسوا مشي بحالتي انا، الله يعاونكم. مادام وصلتي حتى لهاد اللقطة هادي donc عجبك الفيديو، شكرا ليك بزاف على المشاهده. ما تنساش كيف ديما تبارطاجي هاد الفيديو هذا مع صحابك، دير like la vidéo، دخل عندي الانستغرام ديالي اللي هو هذا، دير لي follow، صيفط لي الافكار ديالك، صيفط لي اي حاجه. تهلاو في راسكم.